الروحاني المعروف بشبشب سركار ليتفضل مشكورا ويمنح الشفاء للمرضى من خلال عمله الخاص، فليتفضل مشكورا. هل أنتم مبرئون من أمراضكم؟ ما شاء الله. طيب طيب. اعلموا أني طبيب مشهور جدا، فإن لم تعرفونني فذلك خطأكم ولا حرج علي. لقد أوقفت بعض أسفاري لأصل إليكم حتى أظلكم أيضا بكلمات السخيفة، ثم بعدكم في نفس المهمة سأتوجه إلى بيهار والبنغال، وهذه دلالة على انشغالي. والله لن تجدوا طبيبا مثلي في كل عالم، لن تجدوا طبيبا مثلي في كل عالم، لأن علاجي لا حقيقة له أصلا.